سلام حبوباتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونقول لكم مرحبا باللي اشترك معنا عن جديد، ونقول لكم اهلا وسهلا بكم في قناتكم. ان شاء الله تنال رضاكم. اليوم جيت نشارك معكم وصفة رائعة لسعال الحاد والجاف، والبلغم اللي لدى الأطفال توعنا. نبدأ على بركة الله. المكونات اللي نحتاجهم في الوصفة تاعنا تاع اليوم اللي هي سكر جلاسي، وعندي هنا فنجان تاع زيت الزيتون. هنا الكمية، انا هنا خذيت كمية قليلة. نتوما لا بغيتو تضاعفوا المكونات ضاعفوا، لكم الاختيار. انا راني دايره الماء يغلي باسكو باش نحط المكونات تاعي على حمام مائي. كما راكم تلاحظوا انا ندير عفوا. زيت الزيتون تاعي. نجيب الماء تاعي ونرجع لكم. انا راني حطيت الطاوه تاعي اللي فيها الماء يغلي، هاني حطيت عليها زيت الزيتون تاعي. دونك نضيف سكر جلاسي بالتدريج. ونخلط تاني، يذوب لي السكر مع زيت الزيتون. دونك انا نخلط ونعاود نرجع لكم. بعد ما خلطت مليح تحصلت على هذا الخليط كما راكم تلاحظوا ثقيل شويه. يقدم للأطفال قبل النوم، يعني قبل ما يرقدوا طول تمديه للأولاد تاعك. يعني تقدري حتى تمديه للأولاد الصغار، يعني ينوفوني. وتقدري تمديه للأولاد يعني اللي يكون في عمرهم 11 12 حتى ل 14 سنة، يعني نورمال، ما يش يضرهم، بالعكس راح يكون فيد لهم، سورتو اللي يكون عندهم هذاك السعال الحاد والجاف. كما قلت لكم، بالنسبة للأطفال كي تمدوه تقدموه للأطفال تاعكم، ديروا لهم مخدة عالية ورقدوهم على جنب، باسكو باش كي ياكل، باسكو كي تمديها له في الليل ويرقد، اذا حاشاكم استفرغ، باش الا خرج كان سورتو اللي كان كيما نقولوا حنا صدرو مشبك، سما راح يخرج هذوك الخيوط، هذوك الحوايج اللي يكونوا في الصدر تاعو مشبك. سما واذا كان استفرغ في الليل، يعني اذا كان استفرغ الطفل تاعك في الليل، الوصفه هذه ما تعاوديهالوش حتى لبعد اسبوع باش تعاودي تكريها له، باش تعاودي تمديله ياكل من هذا الخليط. واذا كان ما فاتوش من اليوم الاول، يعني ما استفرغش، تقدري تعاوديها له في الغدوه من ذاك، تعاودي تمديها له في اليوم بنفس الطريقه، انك تديري له مخده عاليه وترقديه على الجنب تاعو. كما قلت لكم تقدروا تمدوها للاطفال الصغار والأطفال الكبار، ما فيها حتى ضرر، يعني هذه الوصفة. وش بغيت نقول لكم بركة، إذا كان عجبتكم الوصفة وجربتوها وعطات لكم نتيجة اللي لقيتها أنا، نتمنى تشاركوها مع الأصدقاء تاعكم باش تعم الفائدة. وفي الأخير نقول لكم إلى اللقاء في الملتقى إن شاء الله.